لو الاجازه بتاعتك كلها عباره عن سكرول على الموبايل فالسلسله دي ليك. وانا قررت اقضي الاجازه من غير ما اسيب التليفون يتحكم فيا، بمعنى اصح هجرب كل مره نشاط يبعدني عن الموبايل تماما. واهلا بيكم في سلسله ازاي نستغل الاجازه بتاعتنا ونعمل فيها حاجات تبعدنا عن الملل والتعفن الدماغي، وكمان نكشف بيها عن حاجات كانت مستخبيه احنا نقدر نعملها بنفسنا، وكمان نكتشف فيها مواهبنا اللي ممكن ما كناش نعرف عنها اي حاجه. وضيف اول السلسله اللي الناس كلها بتحبه هو التلوين. قبل ما نبدا ما تنسوش ان انتوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناه، وكمان تكتبوا لي كومنتس لطيفه عشان نستمر في السلسله دي اكتر. الفيديو اللي قبل ده انا عملت معاكم انبوكسنج للحاجات اللي انا اشتريتها الفتره اللي فاتت، وكانت من ضمنها الوان تاتش وكتب التلوين. وانا يا جماعه لاحظت ان كل ما يبقى عندي وقت فراغ بلاقي نفسي بمسك التليفون تلقائي، وقلت ليه ما استغلش الاجازه دي في حاجات مفيده نفس الوقت تضيع الملل والزهق. المفاجاه اني اصلا عمري ما كنت بحب الون، لكن اول ما بدات اتفاجئت الصراحه. الاغرب اني طلعت بعرف الون. التلوين يا جماعه بيخليني احس ان انا هاديه ومرتاحه وما افكرش في اي حاجه تانية عامه، ونسيت الموبايل خالص. فلو انت عندك ساعه او نص ساعه او حتى ساعتين فاضيين في اليوم بجد لازم تستغليهم في التلوين، وهقول لك ليه دلوقتي. في دراسات كتير بتقول انه ممكن يساعد على تقليل التوتر، بيخلي المخ يركز اكتر، كمان بيدي احساس بالهدوء لانه بيخليك تركز في حاجه واحده بس بدل ما تبقى مشتت.